ما تحملت ما اخليها ببداية الفيديو. هلا خيال، رجعنا وياكم فيديو جديد. اليوم قلت خلينا نلعب شوية Clash Royale، صاير لي واهس كلش بيها قوي هالفترة، خاصة من حصلت بعض الايموجيات اللي تضحك، يعني مثلا من واحد تخسره تسوي له هيجي. اي فمتونس على هاي اللعبة، صح راح تكسر كل الاجهزة مالتي من اعصب، بس يعني ونسه. اليوم راح نراويكم التشكيلات اللي نلعب بيها. طبعا التشكيلات انا بالغالب انا مسويها عدا مال crossbow، طبعا هاي مال crossbow وكلش جتي فترة احترفتها بحيث ما تشوفون بطايق كلها ما شاء الله مالتها max، وهاي التشكيلة انا مسويها، فراح نطقطق بيها بال ladder ونسوي لنا عود كم شغله ثانية اضافية. okay، فخلينا نبلش بال ladder ونشوف اول game، ان شاء الله ما نجيب العيد ونفشل قدامكم، ولو انا متعود افشل قدامكم عادي. الله يستر، ان شاء الله نضبط ال game الاول. طبعا انا عندي طريقه دفع. شنو ايش بال wizard مالته؟ يمكن ال ping مخربط. هاي دفع قوي اسوي كلش بيها بالبداية. ال ping يمكن تعبان. والله اخذنا damage قوي، بس يراد لنا دفاع. ما بقيت الكسر يا حظي. oh shit، I fucked up، I fucked up real bad. Oh my god. خوش damage يا شباب، هذا ال game تحمية ان شاء الله، تحمية يعني، بس هيك نسلم عليكم بالبداية. كلش مبينة مضبوطة الشغلة راح تصير من البداية. عادي شباب عادي. okay الله يستر. يطلع ال inferno هم راح ياكل damage، بس ما يخالف، راح ندفع دفعة قوية وراها ان شاء الله. هي الفكرة هيك يعني، ورا ما يطير البرج طبعا، قصدي مثل لاحظتوا يعني. oh shit the wizard يا خايس، لا راح يفشلنا من البداية. اول game بعدنا يا ولد، يا ولد اعطينا اول game صار خسران شيته. oh shit، راح يذب لي ذول ال elite، ما ادري اسمهم، barbarian. oh my god. هلا بالعيد، اجى العيد، اجى العيد، اجى العيد اخوان، اجى العيد، اجى العيد، اجى العيد، اجى العيد، اجى العيد، اجى العيد. زين ليش تضرب؟ مو ذبيت لك الصخمان راس التشوب، شو يضرب بال tower؟ يراد شباب، يراد دعاء، يراد دعاء. حاليا وضعيتي كلش كثيفة، نسألكم الدعاء اخوان. شوف حتى ما نزل شيء يجمع الاكسر الخايس، خما مثلي جيب وشمر. اوه اوه بعوض ذبيتهم. oh shit، oh my god، طار ال tower الثاني اخوان. انه التعذيب الحقيقي، انه التعذيب الحقيقي، والله انه التعذيب الحقيقي. ما اتفقنا هيك يا اخوي، ما اتفقنا هيك يا اخوي. يا الله يا الله يا الله، طار ال tower ان شاء الله، طار ال tower، طار ال tower، طار. حلوة يا بطل، حلوة يا ليب، والله لن نيأس ابدا، ننتصر او نموت. شنو راح يموت؟ راح ال tower، راح ال tower اخوان، راح ال tower. يلا يلا يلا، والله طيرنا ال tower مالته. لك كفو كفو، اسرع. ثلاثة، شنو ثلاثة؟ ثلاثة tower. شلون قلب ال game ما ادري، تدرون حتى ال tower مالته الثالث الفوق كان المايك مغطيه ما اشوفه طار. اماني طيرت ال tower الثاني ما تطلع فايز واني ما ادري. يلا زين، هم زين ما تفشلنا اول game، نعمه شباب نعمه. هذا حبيبي كله من تكتيكات انا ردت شنو اسوي، انطيه مجال لهذا للانتصار وبعدين اقلبها عليه، دائما هيك اسوي وياهم، خطيه ما يجيتهم وياي سودا علي. بس والله ال inferno dragon شال لنا ال game. احلى تطوير العيون القوالي. طورناه. يلا عندنا بعد تشكيلات، هاي توني سويتها بعدني ما مجربها، مال هذا ال mega knight هم خلينا نطوره. الف رحمه على والديك من يرته وذا الفقار، قلتوا لي على هاي مليونين. الذهب شنو؟ 300,000 قوة حصلت. خلينا نلعب game بتشكيلة ال crossbow، نشوفكم الاحتراف خيي بال crossbow. ايه يا الله، بس نجيب البارة. ذاك ال game غلطت شوية، صرفت الكسر هواية فضايقني الخايس، هذا السبب كان يعني. okay ما راح تلعب؟ راح ينتظرني انزل البطايق كلها. بيكا زين، كل زين عندنا ال skeleton. nice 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 nice. يعني من هسه ندفع لنا دفعة زينة. حلوة هاي طارت. تعال يا عمو، تعال تعال يا بيكا. عند شو اسمه هذا المفجرين والصخمان. يلا حصلنا connect. حلوة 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 crossbow، حلوة crossbow. لك فديت. خليه يصعد للاكسر ماله حق، خاف يدفع هو هسه، لان هسه انغث، تدرون اخذت damage من ال tower مالته، نسوي له هاي. قام يرجف هاي قدامكم شباب، تخاف تقولون اني هذا ايه. طبعا بالغالب من كنت العب بال crossbow هواية، جت فترة كلها crossbow دق هواية هواية ينسحبون ما يكملون ال game. او mega nice، تنزل تسلا حتى ما يقدر يقمز. nice، هسه نجرب يجوز ال game الجاي لو نسوي ice spirit يمكن احسن. يلا جت pocket، لا ما جمدت ال mega knight، لا يراد بسرعة نلحق على ال cycle. لا لو مفعل ال tower خرب، نسيت انزله جوا، خبصني ال miner. راح انزل test من هسه راسا انزل crossbow، يمكن ما عنده لان بيده mega knight بعد. هم زين عندنا knight هم من اللي قدام. يلا يلا يلا، ولا ما راح يبقى عندنا الاكسر ندافع، بس ال knight الهي حلو. بيكا بيكا، لا لو عندي ال skeleton shit يمكن ما تلحق. ذب ال archer، خلي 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 خلي، يمكن ما اخذ ضربه. اي ذولا مال ال bomber. nice كل زين. بال archer cute. يلا وياك حبوبه، الله وياك. هاي ما الشاقة وياها ال elite، الله وياك. نزل السخمان، نزل هذا، نزل ال archer، خليه يضرب بالكلاوات مالته. okay ما عنده ما عنده ما عنده شو اسمه. نزل ال crossbow، حلو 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 حلو. راح ينزل بيكا يمكن. اوه قام يضرب شو اسمه، دقه بتسلا. nice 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 nice. هاي اجى ال tower، اجى ال tower، اجى ال tower. الله الله حبيب قلبي، ناس قلنا لكم شباب. شمر شمر بالغني، هاي شمر هنا انا عادي. هاي طخيت المايك يمكن الصوت صار لكم هسه بوتيته. هذا ال game الثاني فوز على التوالي حبيبي. خلينا نشوف الشباب بال clan، ما حد فاتح. ما حد فاتح. انا اكثر شيء دا لعبه هذا 2 ضد 2 اكثر شيء، خاصة من اريد احصل بها النقاط هاي مال ال shop. هذا حدث جديد، اثنيناتنا اني والخصم نفس البناء، فمن اللي يفوز هو اللي عنده مهارة اكثر اكيد اني. هذا حدث جديد شباب. خلينا نشوف شنو ال deck راح يطلع لنا. او هذا ما اعرف العبه هواية. ال magic هذا هو ال magic knight مش اسمه. المهم حاول، راح ندب له bomber هنا وندب له هذا حتى يلتهي بيه. okay magic archer نزرقه، لا مو وقتها. خلينا ندب ال poison سم هنا. والله يمكن نبقي ال poison لل graveyard. خلينا نشوف شو وقت راح يلعب ال graveyard. يراد اكو knight لي قدام، يلا نلعبها هسه يمكن وقت مناسب لها. yep يلا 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 خلينا نشوف. ما اعتقد راح نجيب damage هواي بيها. okay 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 يعني لا بأس لا بأس. بس نجيب ال bomber. okay magic archer، ذب السخمان هنا. okay والله يمكن راح ياخذ damage اكثر. اي من ورا ال magic archer. اوه shit ال bomber راح يضرب. يلا مو مشكلة. okay هسه عندنا ال push راح يذب على اليسار. اي هم زين هم زين على ال knight، هم زين هم زين هم زين. خلينا ندب ال skeleton barrel. اوه shit التوقيت مالته يمكن مو كلش. yep مو كلش، مو مشكلة. خلينا ندب ال bomber. يلا على الاقل دمجنا ال والله حق شو اسمه مو خوش توقيت. okay راح نضرب ال tower مالته. لا لو مودي على يمنا شوية حتى يدمج. حلو حلو خوش damage، حلو حلو خوش damage. متعادلين هسه انا وياه. okay knight ثاني هنا. او راح ياخذ damage كوما. كان المفروض اذب ال poison. انا هذا اللي ما متعود بيهن والله، ال skeleton وال كلش ما متعود بيهن. هذا ال magic archer يعني كلش قليل لاعبه، فهذا السبب شوية ما يعني انا اتعود. لا ضرب ب magic archer شت يا رجال. okay خوش دفع اقدر ادفع. عنده بلا skeleton barrel ثاني بال mirror. okay وراد ندب شو اسمه poison. ده يلعب احسن من عندي. شيت راح ياخذه بال، تخيلوا يا خسارة هال game. كان المفروض اخلي ال bomber، اخلي شو اسمه الدول ال skeleton barrel. يلا بس والله اخذنا damage 500 الا شوية، يعني كان بيها مجال. يضحك علي الخايس، ولاك لا تضحك ولاك. اعطاني بوسه، شوف يحبوني يا اخي مو بيدي. King Slayer انسحنا، بس هو خوش جلاد عود يعني. المهم جلاد انجلد. خلينا نحول على التشكيلة مال Mega Knight ونلعب game ويا واحد غريب يعني. المهم ال clan اللي يريد يدخله اسمه W 6 مرات E، يعني وي. هسه نعطيكم الهاشتاج مالته همينه، او اذا ما طلع بالبداية ما ادري. المهم ف yep خلينا نشوف هذا ال game. اول مرة العب بهاي التشكيلة، مثل ما قلت لكم اخذتها يعني ناس تلعبها، بس انا عدلت عليها. يعني كان ما عندي Valkyrie level عالي ولا عندي هذا ال Dart Goblin، فحطيت بدالهم Musketeer وهذا ال ghost الشبح. خلينا نشوف ان شاء الله نفس التأثير. okay كل زين. يلا هذا ما عندي، مو ما عندي level ه يمكن 12، مو كلش قوي فما خليته. خلينا نشوف شي يحط بعدين عود. خليهم inferno. nice، عاشت ايدك صاحبي. nice لحد الان زين. راح ادفع بالصفحة الثانية لان هسه هم راح يلتهون بذاكه. جيبهم ب hog bowler او ايش قد مزعج. يلا زين اخذنا damage، ال inferno بعده شغال والحياة حلوة. خلنا نضرب شو اسمه ال wizard. nice nice nice. لحد الان مطخين الابراج مالتنا، كلش خوش دفاع. طبعا شو اسمه ال royal ghost هذا هسه تشوفوه، هذا البطاقة الوحيدة اللي راح اوصلها max من ال legendary الاسطوري، هالقد ما اعتمد عليه، لان اليكسر 3 ياخذ فيرهم بهواي تشكيلات، ما ياخذ هواية، و splash damage، وهم يعني عنده دفاع يعني مثل ال knight تقريبا، فزين الوضع به. حلوة hog. نحضر له ال zap. لا قلت راح ينزل ال skeleton شو شنو. okay نزل ال firecracker. nice، ندقها ب hog بس ما عندنا اليكسر. شوية ال deck مالتي ببطايق ثقيلة اعتقد تضربه. اي nice. okay طبعا قبل فترة مكستها. oh shit، كان المفروض انزل بس فنت بال hog من هناك. لازم يدافع من هالصفحة، لازم يدافع. oh shit هسووا بروحهم ذولا. او bowler shit، يمكن راح اخليه هذا نركز على هاي الصفحة، خليه ياخذ damage. حط نزل royal. okay حلو، صاحبي صار عنده هاي. دبله hog ثاني. وضعنا حاليا تقريبا احسن من وضعهم. حلو حلو حلو، ضربت على ال tower. nice، خوش contact. حلو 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 حلو، وضعنا احسن. خلينا ننزل ال Mega Knight. ثواني ثواني ثواني. nice فديت. oh shit، عوفه عوفه خليه اخذ. nice، ما اعتقد يلحق بعد. كفو كفو صاحبي، كفو كفو كفو. حريقة حريقة. بعد يوم التدريب فزنا طبعا بالحرب الأخيرة، مركز أول. راح هاجم هجمة واحدة. خلينا نشوفكم التشكيلات مالتنا همينة بالهاية. هاي عندي فكرة بيها بال golem. بالغالب من أهجم صفحة ال golem، أذب ال golem بصفحة، الصفحة الثانية ب royal hog. طبعا أنا كلش أعتمد على ال royal hog شباب إذا انتبهتوا، فيمكن نهجم بهاية. ما أدري، احنا راد نرتب الديكات من جديد لأن هواي بطايق طورتهن. المهم خلينا نهجم هجمة واحدة بهاية حتى يصير تنويع همنا بالفيديو أكثر من شغلة. okay let's see. okay نبدي ب knight حتى ما نضل هاي الصفنة نص ساعة، ما أحبها. إن شاء الله ما عنده فد شي لل golem. هسه ما راح انزله لان اريد اشوف شنو بطاقاته بالبداية. يلا نلعب golem. okay مو خوش، هذا بمجال يسوي counter للصخمان. yep بس احنا عندنا royal ghost همين يفيد ضده. okay كله زين، خوش دفاع. nice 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 nice. حلو ال royal ghost ما عنده يمكن الا شيء. شت ال Valkyrie، كارثة ال Valkyrie ويا الارضي طيرتهم. okay راح ادفع، يمكن ما عنده الكسر هواية فراح ادفع royal ghost، royal hog. انا كله royal ما شاء الله بطاقاتي، الباقي بقي دفاع. دائما انزل وياهم الصخمان على مود همين اتضرر البطاقات اللي يدافع بيها، وهم ممكن قسم من عندهم يعلقن بال tower، ف nice يعني مثل ما شفتوا. okay خلينا نحاول همينه صدق يمكن ماكو elite او مو elite، ما يسموها هاي التطوير. راح ننزل golem على الصفحة الثانية. هم زين هم زين، هذا ذبه منه كل زين، حتى خليه ينجبر يدافع منك هم. هذا سوى هذا بحياته. What the fuck؟ الو الو صدق كذب، ليش فعل راسه؟ okay هسه راح نستغل، اوه عنده inferno، نستغل نهجم من هالصفحة. هذا قصدي بال golem شباب، شلون ال log bait اسوي مثل كانما بس فخ. اوه عده الاكسر الخايس طلع. هم زين ما ماتت. nice nice nice، بس اخذنا damage كلش قوي كلش زين، وحتى ال golem بقى اخذ لي فوق الالف. حط هاي دفاع، حط ال royal ghost هنا، حط ال bats هنا. okay nice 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 nice. نرجع نمر له golem من الصفحة، سوى لهم split يفتهم. okay نزل ال firecracker. oh shit نسيت هاي الصفحة شباب. يلا ما يخالف ما يخالف ما يخالف، راح يجي push قوي النا كل زين. عندنا royal ghost من ديش الصفحة راح ينجبر يدافع، ينجبر يدافع، ينجبر ينجبر ينجبر. nice ال royal ghost راح يطيح حظ ال tower. Holy shit holy shit holy shit. Nice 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 nice. الله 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 الله، خمسة ال tower مالته. اخ اخذنا اليسرى والله. والله كفو والله، ما اقول لكم ال golem هاي مرات الفكرة مالته حلوة تصير انه تستعمله bait بس طعم، يعني كانما لان ينجبر يدافع، ينجبر يذب بطاقات من ذيك الصفحة فيصرف الكسر وتبقى الصفحة الثانية للبطاقات مالتك الخفيفة من ضمنها ال royal. هذا ال clan شباب مالتنا مثل ما قلت لكم W 6 مرات E. المهم شباب ان شاء الله تونستوا بالفيديو، نرجع لكم بفيديوهات ثانية عن Clash Royale. اذا ببالكم همين اشياء اقدر اسويها باللعبة اكثر قولوا لي بالتعليقات، وبنفس الوقت مثل ما قلت لكم راح احاول همين ممكن ابثها بالبث المباشر، على اكثر العب وياكم زوجي يعني، او خلي بيناتكم تصير تحديات، لان مثل ما تعرفون هواي اكو تحديات باللعبة. يعني هنا مثلا ال friendly battle هاي كلها نقدر نجربها، وبها بطوله وبها السوالف، فاللي ما منزل اللعبة او تاركها يقدر ينزلها مرة ثانية، ممكن مثل ما قلت لكم نبثها بث مباشر. لين انا راح انهي الفيديو، ان شاء الله تونستوا، تركت لكم الروابط مال البثوث ومال الانستغرام جوا بالوصف، فتابعوني عليها. كان وياكم بلاك، peace out.